السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في البلاي ليست ادمنستراسيون سيستيم ويندوز سيرفر 2012 ستاندار. بعد ما شفنا بزاف ديال لي فيديو فيهم دي ان اس دي اتش سي بي لاكتيف ديريكتوري جي بي او ديليكاسيون ار تي سي، المهم بزاف ديال لي سيرفيس وبزاف ديال لي فونكسيون اللي كاينين في ويندوز سيرفر 2012. اليوم ان شاء الله غنشوفوا واحد الغول اللي سميتو الاي اس. الاي اس هو واحد سيرفر ويب، يعني واحد الفونكسيون اللي كيعطينا اننا بيبلي واحد السيت ويب ديالنا انطلاقا من ويندوز سيرفر، وكنقدو نسميوه بحال اباتشي في اليونكس ولا الاتش تي تي بي. يعني كنقدو نديرو مثلا كنجيو للنافيغاتور وكنطابيو مثلا سيرفر بوان مثلا .fppt.com كيطلع لينا السيت ويب اللي حاطينه في ويندوز سيرفر 2012 ولا ويندوز سيرفر اون جينيرال. المهم اول حاجه غادي خصنا هو نمشيو للاوتيل ونمشيو للدي ان اس ونكريو واحد يعني واحد سينام، واحد زون غوشيرش ديريكت خصنا نكريو في سميتو الدومين ديالنا. غنكليكو بوطون دروا وغنمشيو للسينام، غادي نعطيه مثلا هاد السيت ويب غنسميه انا مثلا السيت ويب اوف بي بي تي. غنمشي ونعطيه ليكستونسيون ديال السيرفر ديالنا، مثلا فين هو السيرفر ديالنا هو هاد www كما كيبان لك هو الادريس اي بي ديالو لوكال. غنكليكي اوكي. احنا كرينا واحد ريسورس بالاكستونسيون ولا بالفونكسيون ديال السينيم اللي هو سميتو www.sta.local of ppt. دابا غادي نمشيو للسيرفر ديالنا، غنمشيو لجيستيونير دي سيرفر ونحطو بعدا السيت ويب ديالنا. هذا هو السيت ويب ديالنا، هادو هما لي فيشي ديالو. غادي نحاول نحطوه يعني مثلا نحطوه في سي. الا كنا غادي نبارطاجيو يعني غادي نبيبليو اختاروا ما خصنا نبارطاجيو كما شفنا في الفيديو من قبل. خاصك تجي هنايا وتبارطاجيه مع ما غادي تبارطاجيه تخليه اون جينيرال الكل شيء يقدر يعني يوصل لهذا السيرفر. يعني هذا الفيشي اللي بارطاجي مع هو سيت ويب، يعني سيت ويب بيبلي لكاع الناس اللي مثلا في الريزو ديالي ولا نقول اون جينيرال. غادي نجيو للجيستيونير دي سيرفر نمشيو اجوتي اون رول سويفون. هنا غنقلبو على سيرفر ويب اي اس. غادي نسيليكسيوني ونكليكيو اجوتي سويفون ونديرو سويفون ونانستاليو.
الوغ كيف ما كيبان لكم راه هي سالات الانستالاسيون، وها لي فونكسيون اللي تانستالاو مع سيرفر ويب، يعني تانستاليو اوتيل دو جيستيون، كونسول دو جيستيون، سيرفر ويب. سيرفر ويب يعني ضروري لي غير HTTP. المهم هادو هما لي فونكسيون اللي تانستالاو. غنفيرميو هاد الفونيتر وغادي نمشيو للسيرفر ويب ديالنا. غنلقاوه هو جيستيونير دو سيرفر انترنت. كيف ما كيبان لك هنا ها هو تانستالا، هذا هو السيرفر ديالنا. هنا كيقول لي يعني البلاتفورم ديال جيستيونير دو ويب، يعني انه بيبلي مثلا غياخد انه ياخد سيت بار ديفو. الا بغينا نشوفو نقدروا نشوفو هنايا سيت بار ديفو ديالنا. يكفي اننا غير نديرو HTTP دو بوين السميه ديال السيرفر ديالنا. باش غنعرفو السميه ديال السيرفر ديالنا بطبيعه الحال غادي نجيو غير سيرفر لوكال ويعطي شنو مسمي لا ماشين ديالك. انا مسميها SRV. فوا ندير SRV فيرمي HTTP دو بوين SRV. كيف ما كيقول لك افيشا لي السيت اللي هو بار ديفو. هذا غير باش نتيستيو بلي راه لا فونكسيون الغول ديالنا راه تانستالا وراه سا مارش. مني تيستينا نقدروا دابا يعني نبيبليو السيت ويب بيرسونيل اللي خاص بينا. كيفاش غادي نديرو ليه؟ غادي نجيو هنايا وغنجيو هنا السيت بار ديفو وغنقولوا ليه نمشيو لسيت ونقولوا ليه اجوتي. كيف ما كيبان لكم دابا ملي درت OFPT طلع ليا السيت ويب ديالي. يعني هاد السيت ويب اللي كنت حطيته يعني في الدوسي اللي سميتو تيست دو باج ويب، طلع ليا افيشا ليا فيما كندير OFPT كيعطيني السيت ويب ديالي. باش نتيستيو نقدروا نتيستيو حتى بالبينغ. نقدر نبينغيو دابا على OFPT. كيف ما كيبان لك OFPT كتجاوب. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. ما تنساوش الا كان عندكم شي استفسار تخليوه ليا في كومونتير. ما تنساوش ديروا سبسكرايب وديروا لايك للفيديو وتبارطاجيو مع الناس اللي هما انتريسي. السلام عليكم.